راكم تشوفوا ال gravier والرمل هذا، كل حبه منهم حيبنيو صدقه جارية لبابا الله يرحمه وجميع موتى المسلمين. صباح الخير عليكم. اليوم ذكرى وفاه الاب ديالي الله يرحمه. حبيت ندير حاجة عندها بزاف وهي في خاطري. خديت فطور الصباح وجدت كابتي تاع ال sport وخرجت، اتجهت لمقبرة القطار بباب الواد وين راه مدفون الاب تاعي منذ 18 سنة. ونصيحة من القلب، تهلاو في والديكم الا راهم حيين. من موراها direct اللي يبيعوا مواد البناء في ال carrière، شارجيت زوج كوامن، واحد رمل تاع بوسعاده وواحد gravier، وديناهم للجامع اللي راه في طور الانجاز، يجي في سيدي يوسف بن مسوس. تكلمت مع المشرف تاع المسجد. كي نديروا la plateforme، c'est-à-dire الناس يقدروا يصلوا فيها وكذا تراويح. تراويح. كان بزاف الناس اللي تجي. ان شاء الله، ان شاء الله. انتم ربي يثبت اجركم ان شاء الله. ان شاء الله. خطوة صغيرة بصح الاجر عند ربي سبحانه ان شاء الله يكون كبير. فريناها شوية entraînement تاع la journée، خدمت programme pec biceps، كملت دوشت وكليت. وهنا تفكرت بلي ايمن دالي كامل les baskets، على هذيك قلع direct ل Step Mode تاع بليده ولقيتهم دايرين collection جديدة تاع الشتاء. الحاجة الاولى اللي روماركيتها في الحانوت هذا كبير، بسم الله ما شاء الله. بالنسبة لي انا خصوني des modèles تاع الشتاء يكونوا confortables وشابين، على هذيك خيرت les chaussures كامل من la marque Hi-Tec. ال modèle الاولاني marron Altitude، يجينا en cuir véritable وما يدخلش الماء. وال deuxième واللي عجبني بزاف ال Fuse، parce que جاي pratique ويتلبس مع كلش. وبلا ما ننساو modèle lifestyle تاع كل يوم، ال Badwater، فيها كوبا واعر. شريت هاد les trois modèles، عطوني رايكم شكون اللي عجبكم اكثر. خلصتوا وهكذا كانت la journée تاعنا.